السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل بنطلون للبيبي سهل وبسيط لكن جميل، وأتمنى يا رب إن هو يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية ببتدي أكون مجموعة سلاسل، هكون معاكم حوالي 50 سلسلة اللي هي بتكون طبعا مقاس الوسط للبيبي اللي انت بتشتغلي له البنطلون. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأسحبه منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف خيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 وهكذا بكمل لغاية ما بوصل لعدد السلاسل اللي أنا محتاجاه يكون قد الوسط أو مقاس دوران الصدر بالنسبة للبيبي. أنا بعتبره هو نفس مقاس الوسط. هكمل وارجع لكم لغاية ما نوصل ل50 سلسلة. رجعت لكم تاني وزودت كمان 10 سلاسل، كده بقى معايا 60 سلسلة زي ما احنا شايفين، لاني حسيت مع سمك الخيط المقاس كان هيكون صغير. يعني زي ما انتوا شايفين احنا بنعمل عدد سلاسل البداية على قد البنطلون او على قد وسط الطفل اللي احنا هنشغله البنطلون. المقاس ده للبيبي حديث الولادة يا بنات لغاية ما يوصل 3 شهور. تمام. بعد ما خلصت كل الغرز بتاعتي بعدل بقى السلسلة بالشكل ده، وبروح لأول سلسلة اشتغلتها بدخل أقفل فيها بغرزة منزلقة. دخلت في الحلقة الأمامية عندي اهي يا بنات عشان أكون بس على نفس الاتجاه. في نفس المكان اللي انا واقفه فيه برتفع بسم الله 1 2، وهعتبرهم بس مجرد سلسلتين ارتفاع مش غرزه ولا حاجه. هبتدي بقى في كل غرزه اشتغل غرزه عمود بلف. البنطلون النهارده سهل جدا ونقدر نطبقه حتى للكبار كمان. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده بقى معايا حلقتين، بدخل في نفس الفراغ اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من 2، يتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج منهم. وزي ما اتفقنا مع بعض السلسلتين مجرد ارتفاع. خيط البداية بخليه معايا في ظهر السلاسل زي ما احنا شايفين عشان ابتدي اخفيه معايا وانا ماشيه. كل غرزة بتقابلني بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، وبخلي معايا خيط البداية واشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة واحد لغاية ما بوصل لنفس المكان اللي انا ابتديت منه. بكمل غرزة عمود فوق كل غرزة سلسلة بتقابلني لغاية ما بلف الدوران كله. هخلص الراوند وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبكده خلص السطر الاول او الراوند الاول معانا، وبيكون كله عمود بلفه، وبيكون هو السطر التأسيس للمرحله اللي جايه لكمر البنطلون اللي هي بنشتغلها بريد امامي وبريد خلفي، يعني عمود امامي وعمود خلفي اللي هي بتكون شكل البليسي. بسيب بقى السلسلتين ارتفاع ماليش دعوه بيهم. فوق اول غرزه اشتغلتها بدخل تحت حرف الفي كامل زي ما احنا شايفين، وابتدي اقفل بغرزه منزلق. هبتدي ارتفع سلسلتين 1 2، وفي كل مرة برتفع سلسلتين يا بنات انا بعتبرهمش اي حاجة من العدد عندي، مجرد بس ان هما سلاسل ارتفاع. ليه بعمل كده؟ علشان زي ما احنا شايفين احنا لو كنا عاملين سلاسل ارتفاع وقفلت في ثالث سلسلة، مثلا لو انا ارتفعت تحت 3 سلاسل وفي ثالث سلسلة قفلت بمنزلقة، هتبصوا تلاقوا المكان ده بيكون فيه فراغ كده شكله مش لطيف، وبيكون كأنك عاملة تفرع يعني فراغات مش حلوة خالص بالشكل ده. لكن احنا كده زي ما احنا شايفين السلسلتين داخلين معانا من ضمن الشغل، مش مدين لك اي نوع من الفراغات. هدخل بقى الف الخيط على الابره علشان ابتدي اشتغل عمود امامي. ده اول عمود عندي بيكون بعد السلسلتين مباشره، بيكون قبل العمود فراغ وبعده فراغ من الامام، يعني باجي من وش الشغل بالشكل ده. بيكون معايا على الابره حلقه، بلف لفه واحده زي اي عمود بلف عادي. بدخل بقى الفراغ اللي قبل العمود وارفع العمود الامامي عندي على الابره وبخرج من الفراغ اللي بعده. هسحب الخيط واخرج. بقى معانا 3 حلقات زي اي عمود بلفه، بلف خيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 بلف خيط واخرج منهم. العمود اللي جاي بيكون عمود خلفي، يعني بشتغل من خلف الشغل. طيب ده العمود، الفراغ اللي قبله في الفراغ اللي بعده، بلف الخيط على الابره الاول وباجي من الخلف هدخل في الفراغ اللي قبل العمود، والمره دي هنزل العمود هو اللي تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعد العمود. اسحب الخيط واخرج تاني. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج 2، هلف الخيط واخرج من 2. هرجع العمود اللي جاي بريد امامي او عمود امامي، كلمة بريد يعني عمود امامي. هلف الخيط وهاجي هنا، ده العمود اللي هشتغل عليه عمود امامي من الامام من وش الشغل، بدخل في الفراغ اللي قبله هرفعه على الابرة. اما العمود الخلفي بدفعه تحت الابرة. تمام يا بنات؟ ده بيكون فوق الابرة، التاني بيكون تحت الابرة. اسحب الخيط واخرج واشتغل عمود عادي. هلف الخيط من الخلف
بدخل في الفراغ اللي قبل العمود بدفعه تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده. هسحب الخيط وكأني بشتغل عمود عادي، بلف خيط واخرج من حلقتين، الف خيط واخرج من حلقتين، وبكمل السطر بتاعي كده بريد امامي بريد خلفي بريد امامي خلفي لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده خلاص الشكل معانا تحول لشغل البليسيه اللي هو بيكون عبارة عن بنشتغل بيه الاساور او الكمر، او بنعمل منه طبعا اللي هي الرقبة اللي بتكون في البلوفرات او البلوزات. زي ما احنا شايفين بعد ما خلصت السطر بتاعي بسيب طبعا سلسلتين ماليش علاقة بيهم فوق اول عمود امامي اهو، بدخل واقفل بغرزة منزلقة. عفوا، بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين السلسلتين دايما بتديني شكل مميز جدا، بحيث ان عندي المكان الاول بيكون واضح وجميل وما فيهوش اي فراغات، بالاضافة لانه بيخليني اشتغل العمود الامامي الاول بطريقة سهلة وبسيطة. هرتفع كمان سلسلتين، واحد اتنين، وخلاص احنا عارفين ان هما مجرد سلسلتين ارتفاع مش اكثر ولا اقل. هبتدي فوق البريد الامامي او العمود الامامي بشتغل عليهم عمود امامي، اني برفع بقى العمود، بدخل كده برفعه على الابرة وببتدي اشتغل عمود امامي عليه، والعمود الخلفي من الخلف برضك ببتدي اشتغل عليه عمود خلفي، وبفضل اشتغل بنفس الطريقة دي عمود امامي عمود خلفي عمود امامي عمود خلفي لغاية ما بوصل لنهاية السطر. وفي نهاية السطر بقفل في اول غرزة موجودة عندي بغرزة منزلقة. بكمل السطر ده وبرتفع كمان بعد منه 2 سطر او 3 سطر على حسب حجم الكاميرا. انا هرتفع كمان يعني هنا 1 2 3، هرتفع كمان سطرين بعد السطر دوت، وبعد كده ارجع لكم نكمل البنطلون مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده بكون ارتفعت من بداية السطر الاول لغاية دلوقتي 5 سطور، وانا شايفة ان المساحة دي كافية جدا، مش محتاجين اكتر منها بصراحة. يعني لو انتوا حابين تزودوا، بس هو بالنسبة للمقاس ده ممتاز جدا. لو حابين تقللوا مفيش مشكلة، بس هي برضك انا شايفاها ان هي حلوة. بقفل بقى بغرزة منزلقة، والسطور اللي جاية هشتغل 8 سطور بكل غرزة فوقيها غرزة عمود بلفة واحد، برضك برتفع سلسلتين، وفي نفس المكان هو ببتدي اشتغل غرزة عمود بلفة واحد. المرة دي بقى ببتدي اشتغل بشكل طبيعي، ولا امامي ولا خلفي، على كل غرزة تحت حرف الفي عادي خالص زي ما بشتغل العمود بلفة الطبيعي. بشتغل فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وفي نهاية السطر بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي، وابتدي ارتفع سلسلتين، وبكمل كده بالشكل دوت لغاية ما برتفع 8 سطور لغاية ما اوصل طبعا للمكان اللي هو بيكون عند اللي هو الفيصل ما بين القدمين عند البيبي. هكمل السطر دوت وكمان بعد منه 7 سطور وارجع لكم نكمل مع بعض. انا هنا خلصت السطر، ما حبيتش ان انا اكمل الثمان سطور قبل ما تشوفوا طبعا بختم السطر ازاي. ببتدي سطر جديد. هنا بعد ما خلصت اخر غرزة بدخل فوق اول غرزة سلسلتين ماليش علاقة بيهم، فوق اول غرزة مباشرة اول حرف في بيقابلني اهو، بقفل فوقيه بغرزة منزلقة وببتدي ارتفاع السلسلتين، واحد اتنين، وبكرر بقى المسألة اني بدخل فوق اول فراغ تاني هو بشغل عمود بلفة واحد، وفوق كل فراغ بيقابلني غرزة عمود بلفة واحد فوق كل عمود زي ما احنا شايفين داخل كل فراغ فوق كل عمود بلفة. بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده بعد ما ارتفعنا واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة تمانية من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هبتدي بقى اقفل بمنزلقة، وفي المرحلة دي هبتدي اقسم الارجل للبنطلون نفس المكان اللي انا واقفة فيه، بس هسحب الخيط شوية وهبتدي استخدم الماركر او بالعدد بس يا بنات. انا عندي دي اول غرزة بعد واحد، بنقسم نص العدد للغرز اللي احنا عاملينها ايا كان العدد اللي انت عاملاه للغرز بتقسمي نصين، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة عشرة حداشر اتناشر تلاتاشر اربعتاشر خمستاشر ستاشر سبعتاشر تمنتاشر تسعتاشر عشرين واحد وعشرين اتنين وعشرين تلاتة وعشرين اربعة وعشرين خمسة وعشرين ستة وعشرين سبعة وعشرين تمانية وعشرين تسعة وعشرين 30. غرزة رقم 30 هبتدي اضيف فيها الماركر زي ما احنا شايفين بالشكل ده، لمجرد بس ان انا عايزة اعرف المكان اللي انا هوصل. واحنا في مكاننا هو قبل ما ابتدي اشتغل السطر كله انا اشوف عاوزة المساحة اللي هنا هتكون في المكان ده قد ايه. برتفع بسم الله واحد اتنين، شوف كده هتكون نخليها 3 سلسلة، وهروح لنفس المكان اللي عندي فيه الماركر
هسحب بغرزة منزلق بالشكل ده. كده كأني اشتغلت 4 سلاسل يا بنات في المكان ده زي ما احنا شايفين. انا اعتقد ان هي مساحة كافية تكون فرق ما بين رجلين، ولو مش محتاجين انا شايفة كمان ان هي ممكن تكون كتيرة نقللها كمان غرزة، يعني نخليها سلسلتين بس. والغرزة اللي هشبك بيها هي اللي هتكون رقم 3 بالشكل ده. هرتفع بقى من المكان ده، هبتدي اشتغل كأني بشتغل من داخل الشغل. هرتفع 1 2، او لو عاوزين نمشي، لو مش همشي على الوش ده خلاص هبتدي اشتغل من المكان ده. من هنا هبتدي بقى ارتفع 1 2، وهروح للغرزة اللي جاية. الغرزة دي هتكون تبع الرجل دي يا بنات. همشي بقى للغرزة اللي جاية بالشكل ده اهو، وابتدي شغلي من هنا. امشي على 30 غرزة اللي في الجهة دي يا بنات، بمشي بقى لغاية ما بوصل لمكان السلاسل اهو، لغاية السلاسل هنا، غرزة فوق كل غرزة تقابلني. كده وصلت هنا اهو، دي رقم 28 29 30. وكده خلاص بكون وصلت ايه لمكان السلاسل اللي احنا ارتفعناها في المنتصف بالشكل ده. السلاسل دي في المنتصف عندي اهي يا بنات زي ما احنا شايفينها، ليها وشين. دي حلقة امامية اهي، بصوا دي حلقة امامية ودي حلقة خلفية. بشتغل مرة على الفرونت لوب ومرة على الباك لوب. انا هنا الجهة دي هتكون مقابلة او ملاصقة للباك لوب من السلسلة زي ما احنا شايفين. المكان طبعا اللي احنا مرتفعين من عنده السلاسل ما بشتغلش فيه، لان الغرزة دي هي يا بنات هي طبعا العدد اللي هو 30 اللي على اليسار، القدم التانية. هبتدي اشتغل بقى فوق كل غرزة من السلاسل اللي احنا ارتفعناهم هنا دي عمود، بس في الحلقة الخلفية في الباك لوب من السلسلة. 1 ودي رقم 2 ودي رقم 3. ولو مش حابين رقم 3 تشتغلوا عليها مفيش اي مشكلة، بس علشان خاطر تكون مدية راحة للرجل البنطلون بالشكل ده اهو. وهبتدي بقى اروح هنا اقفل في اول غرزة بغرزة منزلقة. كده انا خلاص بصوا المكان ده عندي القدم الاولى تمام، اشتغلت عليها وقسمتها ايه زي ما احنا شايفين، خليتها منفصلة رجل لوحدها. ببتدي اشتغل عليه، بكمل ده سطر وكده واحد، بكمل عليه كمان 7 سطور. وهرجع لكم نبتدي نضيف بعض الالوان بس في قدم البنطلون تدينا شكل جميل. لو حابين تكملوا البنطلون كله بلون واحد مفيش اي مشكلة. في نفس الفراغ اللي انا فيه ببتدي ارتفع 1 2، وبدخل تاني فوق اول فراغ بشتغل عمود، وفوق كل فراغ يقابلني بشتغل عمود بلفة لغاية ما الف نفس المكان. خلاص بقى السطر اللي جاي انا ما عنديش سلاسل اشتغل عليه، انا عندي خلاص غرز. ببتدي اشتغل كل غرزة لغاية ما بوصل هنا، بقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها، وارجع ارتفع سلسلتين واكمل عمود عمود لغاية ما بوصل لعدد السطور اللي انا محتاجاها. واحنا محتاجين من بداية اللي هي طبعا المكان اللي هو بداية الفخذ هنا لغاية بداية القدم محتاجين 8 سطور، وبعد كده نبتدي نلون شوية الوان. رجعت لكم تاني كده نعد مع بعض. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8. وفي نهاية السطر رقم 8 هنشغل مع بعض اخر غرزتين. واخر غرزة ببتدي اغير فيها اللون، بلف الخيط بدخل اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين. هسيب بقى اللون دوت وابتدي اسحب اللون الجديد، بسيب منه مسافة وبقفل عقدة بداية واسحبه من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. وبكده بكون خلاص نهاية السطر اللي احنا بنشتغله. وبروح بقى لأول غرزة اشتغلتها اخلي معايا كمان على الابرة الخيط الاصفر اللي هو بداية الخيط الجديد، والخيط الازرق اللي احنا ايه مش بنشتغل بيه، واسحب غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. كده بكون ختمت السطر الاخير وفي نفس الوقت اضفت اللون الجديد. هبتدي اشتغل سطرين باللون الاصفر، وبعد كده بغير بنفس الطريقة اللون واشتغل سطرين باللون تاني، وبعد كده بغير اللون وبشتغل سطر واحد بس تاني بنفس اللون اللي هو اللون الاساسي للبنطلون. هسيب بقى اللون الازرق في المكان ده
تلاقيني بعد ما بخلص عدد السطور او بتبتدي تسيبي 10 سنتي وتقصي وترجعي توصلي تاني في كل سطر بتغيري فيه اللون. هبتدي اشتغل هنا سطرين باللون دوت، باللون الاصفر او باي لون انتي حابة ان انتي تضيفيه فوق كل غرزة غرزة السطر دوت وكمان السطر اللي بعده، وابتدي ارجع كمان اضيف سطرين بلون تاني وارجع السطر الاخير هيكون بلون واحد. هكمل بقى السطرين بالاصفر وسطرين بلون تاني، هنشوف هو ايه ده لما نرجع تاني، والسطر الاخير بيكون بنفس اللون الازرق، وارجع لكم نبتدي نوصل الخيط ونكمل الرجل التانية بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين اشتغلت 2 اصفر واحد اخضر وواحد باللون الازرق تاني. لو حابين تزودوا الطول هتزودوا واحد كمان، يعني سطر كمان باللون الاخضر. انا حاسه ان الطول كده يدوب فما حبيتش ازود، لكن لو حابين تزودوا السطر اللي انا ما اشتغلتوش مفيش اي مشكله، يعني عادي حتى لو طويل على البيبي ممكن ان احنا نتنيه مش هيحصل اي حاجه. في نهايه السطر بنقفل بقى بغرزه منزلقه وبسحب الخيط عندي على الإبرة وبسيب 10 سنتي، ومن ال10 سنتي دول ببتدي بإبرة التنظيف ألضم وابتدي ادخل ايه داخل الغرز من تحت هنا يا بنات، بدخل بإبرة التنظيف بتاعتي. ببتدي ادخل من جهة لجهة بالشكل ده تحت الغرز تحت حرف الفي، كأني بشتغل بالظبط ايه السطر بتاعي. وابتدي بقى اسحب الخيط دوت معايا من تحت الشغل بالشكل ده لغاية ما اخفيه خالص او اوصل لمسافة تكون امنة للشغل بتاعي. انا طبعا كان المفروض ان انا اسيب شوية خيط وبعد كده اعمل عقدة، بس الخيط عندي قصير شوية بس مفيش مشكلة. بس انا بعمل العقدة دي يا بنات علشان خاطر ايه الشغل ما يفكش معايا بالشكل ده. في المرحلة دي خلاص ببتدي ان انا اقص الخيط الزيادة كده. خلاص القدم دي تمام. لو حابين الجزء الاخير من القدم مثلا ال5 سطور دول تعملوهم بنفس الطريقه اللي احنا عملنا بيها الكمر دوت، اللي هي تكون بريد امامي وبريد خلفي، مفيش اي مشكله. بتبتدي من بدايه السطر، طبعا اخر سطر بتشتغليه في المكان ده بتشتغلي سطر يعني زي ما احنا شايفين، يعني مثلا نقول السطر ده بالاعمده عادي، والسطر اللي بعده بيكون بريد امامي بريد خلفي بريد امامي بريد خلفي، وبعد كده بترتفع زي ما احنا كملنا الكمر بتاع البنطلون بنفس الطريقه. تعالوا بقى نبتدي نشتغل من مكان الماركر او من اي مكان احنا حابينه في المكان ده، وليكن حتى نبتدي هنا من الخلف. بندخل في اول غرزة. اول غرزة عندي هي بنات اللي انا كنت ايه عملت من عندها السلاسل، وبقفل عقدة بداية وبسحب الخيط الجديد زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ارتفع سلسلتين وفي نفس الفراغ ببتدي اشتغل اول عمود ليه، وفوق كل فراغ ومعايا طبعا خيط البداية اللي بخفيه معايا في الخلف. فوق كل فراغ بشتغل عمود لغاية ما بوصل لغاية فين، لغاية ما بوصل الجهة دي، وكده بكون وصلت للمكان اللي احنا كنا عاملين فيه غرزة المنزلقة اللي هي اللي كان فيها الماركر. بشتغل فيها عمود وهاجي هنا بقى في المكان ده يا بنات لو نلاحظ بصوا الثلاث غرز اللي احنا كنا بنشتغل عليهم 3 عمود في جهة اللي هي الرجل التانية. هبتدي الحلقة اللي انا كنت سايباها دي حلقة حلقة حلقة، هدخل في الحلقة اللي احنا كنا سايبينها، وهي الحلقة طبعا بتكون على الاتجاه اللي انا شغالة عليه. كل قدم منهم بشتغل على الحلقة اللي هي في الاتجاه اللي انا فيه، في نفس السلاسل على فكرة اللي احنا كنا واخدينها في المنتصف. كل حلقة منهم او كل غرزة منهم بشتغل فوقيها عمود، وفي اخر غرزة او اول غرزة عفوا بقفل بغرزة منزلق وابتدي ارتفع سلسلتين، وفوق كل غرزة غرزة لغاية بقى ما ببتدي اكرر ارتفاعي للقدم بنفس ارتفاعنا للقدم التانية. اني ببتدي بنفس الطريقة دي يا بنات زي ما احنا شايفين اشتغل،
وبكرر لغاية ما بوصل لنفس مقاس الرجل التانية. بصوا حتى كمان كل ما هتبتدي تشتغلي هتبصي ان تلاقي ان المكان ده خلاص واخد راحته. كمان في ميزة هنا ان انا ما عنديش فراغات، يعني الطريقة اللي احنا عملناها مع بعض هنا ما فيش فراغات في المنتصف. الحجر بتاع البنطلون مريح ومظبوط وما فيهوش اي فراغات زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هكمل بقى بنفس الطريقة، نفس الطول او نفس الخطوات اللي كملتها لغاية ما بوصل لرجل البنطلون. انا بشتغل كده، اشتغلنا سطر ده التاني، بنكمل 8 بنفس اللون الازرق، وبعد كده 2 باللون الاصفر و2 باللون الاخضر وواحد باللون الازرق. انا في سطر هنا ما اشتغلتهوش يعني حسيت ان الطول مناسب، لكن لو انتوا حابين تزودوا الطول هتزودوا السطر كمان. مش هطول عليكم، هكمل انا بقى البنطلون مع نفسي. لكن احنا كده خلاص عرفنا الطريقة الخاصة بالبنطلون، وانا هكمل الرجل التانية وبتعملي منه اكتر من لون. وان شاء الله في فيديو تاني هنزل لكم طريقة عمل جاكيت للبيبي بنفس المقاس اللي هو البيبي حديث الولادة من سن يوم لسن 3 شهور. وعلى فكرة البنطلون ممكن نقلله في المقاس عن كده، يعني في اطفال بتكون اقل من كده. في لو الخيط معاكي سميك شوية عن الخيط ده هتشتغلي ب50 سلسلة بس زي ما احنا كنا طبعا هنبتدي في بداية الفيديو. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، وان شاء الله في فيديوهات تانية هشرح معاكم الجاكيت واللاكلوك والطاقية وحاجات كتير جدا باذن الله للبنات والاولاد. اتمنى ان الفيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.